شهر رمضان إن شاء الله وصفة يعني كما نقولوا تدبيرة للثوم يقعد لك لأطول مدة، يعني بيحافظ لك ومنها تنحي التعب عليك دقيه واجد. وهنا كما كنتم تشوفوا عندي كمية تاع الثوم، غادي نبدا نقي فيها ونديرها في الطبسي كما كنتم تشوفوا. فوالا هنايا بديت نقي. فوالا صحاباتي بعد ما لميت هنايا هذاك الثوم ونقيته راح نديرها في الاشوار، وراح ندير معاه ربع كاس تاع الزيت باسكو انا ما عنديش بزاف، ولا كان عندك بزاف ديري نص كاس تاع زيت مع رشه ديري الملح، مورف صغيره تاع الملح ونص مورف صغيره تاع السكر، باه الثوم تاعنا ما يتاكسدش يشدلك اطول مده. فوالا هنايا يعني طحنتها شغل مازال شويه مدشش، ما طحنتش شغل بيوري. الا بغيتي ديريه بيوري ديريه. فوالا هنا صاحباتي بعد ما خصت البلاره تاع المايونيز كانت عندي كاع عقمتها مليح بالمحامي، درت فيها شويه تاع الزيت حوالي نص كاس، وحطيت الثوم تاعنا ودرت فيها كما كنتوا تشوفوا حوالي ملعقتين من الفوق. فوالا هنايا بعد ما غلقت البلاره باحكام، وهنايا ننصحك اذا بغيتي تخدمي ديري مغرف جديده، يعني توزني بها وتعاودي ترديها. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذه الوصفه وجاتكم سهله وتخلوها شهر رمضان ان شاء الله.